السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم إن شاء الله سوف أقدم لكم هذه الوصفة التي أسمى أنا وصفة سحرية. صراحة في هذا الوقت البرد أنا ضروري تنديرها، وقلت هذه المعلومة ضروري ما نحطها في القناة ديالي ونشاركها كاع مع الأمهات والآباء اللي وليداتهم كيعانيو في هذا البرد. لا غريب، الكحة العامرة اللي كتكون خاوية. هذه وصفة أنا يلا دابا عامين باش كنديرها، عام اللي فات ودابا هذا العام غنديرها لبناتي، وقلت ضروري هي تدار الكبار والصغار، قلت ضروري علاش لا ما نشارك معكم هذه الوصفة. كنتمنى من كل قلبي انكم تتابعوها، وكنتمنى كذلك انكم تطبقوها باش تاكدوا انني كندوي على صح. هذه الوصفه انا اكيده ومجربه مني شخصيا. ننتقلوا ان شاء الله باش نقول لكم المكونات ديال هذه الوصفه والطريقه. بسم الله، نبدا على بركه الله. غادي نحتاج ان شاء الله ملعقه كبيره من الخزامه الزرقاء اللي كتشرب، نأكد على هادي. وغادي يحتاج كذلك نفس المقياس ديال نبتة الفليو. غادي يحتاج كذلك الصانوج نفس المقياس. غادي يحتاج الحب رشاد. غادي نحاول نقرب لكم الكاميرا باش يبان، لان الناس كاين اللي متعرفوش هذا حب رشاد وهذا الصانوج فليو. كذلك غادي يحتاج نفس المقياس اللي خديت اللي عبرت به. ضروري خصنا العبار يكون اكزاكت. هذا الزعتر البلدي، كنأكد على الزعتر البلدي يكون جديد. نفس المقياس غادي نوريكم باش عبرت بهذه الملعقه ديال الاكل، نفس المقياس. غادي نبدا معكم على بركه الله باش كنأكد. كنتمنى انكم تجربوها وتبارطاجيوها مع الناس اللي تعانيو من هذا، الاكثريه الاطفال. انا شخصيا كنعاني مع البنات ديولي وكنستعملها، وتبارك الله ما شاء الله، ما الحمد لله الحمد لله لقيت عليها واحد التحسن كبير. غادي نحاول انني هاد الاشياء كلها ملي اجتمعت البقال او العطار اللي تيبيع هاد الاعشاب، ضروري ما غادي نقيتها مزيان، حيد الشوائب فيها شي احجار ولا شي حاجه، باش يكون عندنا واحد الدواء اللي يكون سليم ونقي وما يضرش الوليدات ديالنا. كنأكد انني تنقيه مزيان ونفس المقياس ديال كل حاجه من هاد الاعشاب اللي ذكرت لكم. كيف ما شفتوا حطيته في واحد الاناء، وغادي كنحاول ننظف باش يبان لكم مزيان. غادي ناخذ الماء ونغسل هاد الاعشاب ديالي مزيان باش حيد منهم، وقت نقيتهم كيكون فيهم الغبار من الفوق. حاول انني نمزجهم. هاد الوصفه غادي نقول في الحق ديالها كثير، ولكن ما غاديش نقدر تتجربوها وتخلوها لي في التعاليق. كيف ما شفتوا غادي نكب عليها واحد الاناء ديال الماء وغادي نغسلها عادي. خلطت الاعشاب ديالي كاملين. غادي نحاول بالملعقه باش يحيد لي داك الغبار وكل شيء. ما تستهنوش بهذه العمليه وهذا الشيء الدقيق باش يكون عندنا واحد، انا كنقول لي سيرو بحال خايدها من الفارماسي. كنحاول انه يكون نظيف ومزيان باش تلقى انسان يلقى عليه تحسن. من بعد ما خليت المكونات ديالي تغسلت مزيان، دابا غادي نحاول نصفها في المصفاة اللي رقيقه باش يحيد داك الغبار وكل شيء نزل لتحت. من هذا المنبر كنبغي نشكر واحد السيده من العائله ديالي وهي الخاله ديالي. شكرا شكرا لانني ديما تنقولها ليها الصراحه، هي اللي قالتها ليا. كانت كناخذ دواء بزاف في هذا الوقت لبناتي، كنت السيرو ديما مراد، ديما نيوفهم دايزين. صراحه ملي جربتها لقيت عليها تحسن كبير.
من بعد ما صفيتو كيف ما كتشوفوا مزيان من الماء اللي كان فيه، ضروري خصكم تخلوه تيصفى مزيان ما يبقاش فيه الماء. انا مازال راه عاودته تحت الروبيني ديال الكوزينه باش يحيد منه كاع الشوائب اللي فيه، هو في داك المصفات. خديت واحد الكاسخول اللي تكون صغيره على حسب غادي كيف ما كتشوفوا تكون نقيه، ما تكونش تكون نظيفه جدا. كنتمنى انكم ملي تجربوها تدعيو معايا ان شاء الله بالخير، على قبل ان شاء الله غتشافي الكثير من الناس، لانها انا شخصيا نجربها وكنلقى عليها تحسن كبير. كيف ما شفتوا المقياس نفس المقياس، نفس الكأس، كأس ماء، كأس زيت زيتون، او لا يعلى عليه زيت زيتون في هذا البرد. المهم نفس الكأس البنات، نفس الكأس كنعبروا بكاس ماء كاس زيت. غادي نحاول انني نخلط هاد المكونات باش يتنتج ليا الماء مع الزيت مع المكونات. علاش خديت هاد الكاسخول صغيره؟ باش ندير كاسخول اللي الماغميط اللي تكون تحتها انا غنديرو في بان ماغي، وما غاديش نقول لكم الوقت بالضبط شحال. كيف ما شفتوا درت واحد الانيه كبيره لتحت ودرت بان ماغي درت فيها الماء. كنحاول ناكد عليها واحد الحاجه، نخلطو بالملعقه الخشبيه، ما نخلطوش بالاخرى ديال الحديد، نخلطو بالملعقه الخشبيه. كيف ما كتشوفوا كنتمنى انها تكون باينه وواضحه لكم الفكره. البنات غادي يبقى يطيب هذا على نار مهيله، غادي يبقى لينا كاس واحد، درنا كاس ما وكاس زيت، غادي يبقى كاس تاع الزيت، داك الماء كله غادي يتبخر. يعني دابا الكاس خل فيها 2 كيسان، غادي يبقى ليا كاس واحد. كيف ما كتشوفوا واخا راه البخار ديال هذاك الكاسخول داكشي اللي فيها تيعطي الكاميرا ما تيبانش مزيان، راه بدا كيغلي وناقص عليه، يقدر ياخذ حتى 3 سوايع، ناقص عليه بالمهل بزاف. بغيت نبقى مواصله معكم بان الكميه بدات كتنقص عندي ومازال ما نقصات، غادي يبقى ليا كاس فقط كنأكد لكم عليها. ان شاء الله راه كتشوفوا، سمحوا لي الاضاءه شويه ضعيفه هنايا، كان ديما نحرك بالملعقه الخشبيه. بغيت نبقى متابعه معكم باش نشوف باش تكون الوصفه مضبوطه جدا. من بعد ما غلى ليا داك الاعشاب مزيان في الماء والزيت، بقى ليا كاس كيف ما قلت لكم ديال الزيت حصلت عليه على هذا الشكل. كنت خليتها تتبخر هذاك الكاس ديال الماء كامل. من بعد صفيته مزيان، صفيته مزيان مزيان مزيان، طابت لي داك الزيت من هذيك الاعشاب في مصفات تكون رقيقه، لان الوليدات ما يبوش يبقى فيه شي حاجه اللي طابت لهم في الزيت ما يبوش ياكلوه. صراحه المذاق ديالو ماشي مر، ماشي زعما الوليدات يقدروا يشربوه، فهمتي، يقدروا، سهل. الطريقه اللي كنحتفظ به، المهم انا هاد القاروره عاديه كانت عندي فيها القهوه سريع الذوبان، كانت عندي وانا عقمتها. ضروري من التعقيم، انا قلت لكم هذا ما تنقولش لي دواء، كنقول لي سيرو بحال خيطه من لا فارماسي. انا قبل كان عندي مشاكل انا مع لا فارماسي، ديما السيرو ديما هادي ديما لي سيبو ديما، فهمتي. صراحه ملي تبعت هاد الوصفه راه كما قلت لكم انني كنشكر الخاله ديالي لان هي اللي وراتني هاد الوصفه. الحمد لله الحمد لله لقيت عليها تحسن كبير. انا قلت لكم عامين دابا، يلا العام اللي فات درتها، ودابا هاد العام ان شاء الله اول وصفه هي اللي بديت معكم دابا. انا فاش بغيت بحال هكا شهر 11 كنبدا نديرها، درت شويه منها. علاش؟ غادي نوريكم الطريقه اللي كنستعمل انا الوليدات ديالي لما كانوش مرض وحسيت بان البرد والشتاء ودخلات، اشنو تندير؟ تنعطيهم ملعقه صغيره في النهار، يا بالليل، خاصه بالليل، يا بالليل يا بالنهار ماشي مشكل، وقت ما عطيت عليهم. الا كانوا مرض صافي عرفتي تيمشيو للمدرسه تيجيبوا لك الفيروس كيجيو مرض. كنحس بان بنتي انها مريضه، اشنو تما 3 المرات في النهار، ملعقه صغيره كيف ما كتشوفوا 3 المرات في النهار.
كنتمنى ان تكون الفكره واضحه. انا ما عرفتش كيفاش نوصل لكم الفكره ونأكد لكم انها وصفه مجربه مني شخصيا. البنات، كنتمنى انكم تدعيو معايا ان شاء الله دعوات الخير بسبب هذه الوصفه، وكنتمنى انكم تبارطاجيوها. هذا هو اللي بغيت انا، تبارطاجيو هذه الوصفه، لان الصراحه ما كرهتش بنادم العالم كله يشوف هذه الوصفه، لانني انا قلت لكم راني جربتها وما ندمش عليها، وراها هي اللي معتمده عندي ديما. على لايكيو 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 جيم الفيديو، لانه راه زوين ومفيد البنات. واللي باقي جديد كنقول اشترك في القناة، وكنقول لكم شكرا. نتلاقاو ان شاء الله في افادة جديدة وفرصة جديدة.